أزول فلاون، إن شاء الله بخير وكيستيلي. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم الحريره على الطريقة ديالي، على طريقه دارنا كيفاش نديروها. والله تجي ما شاء الله ما تشبعوش منها. طريقه جد سهلة وما نطولش عليكم. بسم الله غادي نبداو. بالنسبة للمكونات، عندي morceau ديال الدجاج، كما تقدروا ديروا اللحم. هذا الخطرة انايا غادي نديرها بالدجاج، تجي ما شاء الله. ندير فقط morceau، وعندي بصله كبيره، وعندي الزروديه، كمية ديال الزروديه، وحبه ديال اللفت، وعندي حبه ديال البطاطا، وعندي القرعة، وعندي الحشيش، وعندي زوج مغارف كبار ديال الفريك. هذو نخليهم في الاخير ومن بعد تشوفوا كيفاش نديرو. وعندي الزيت والملح، وعندي وحده ديال جامبو ذوق الدجاج. بالنسبة للتوابل، غادي ندير كامل التوابل: شوية فلفل كحل، شوية الزنجبيل، واسمو راس ديال الحانوت. اللي عنده التوابل الخاصة بالحريره يدير. ندير شوية ديال العكري، ومغرف كبيرة ديال الطماطم مصبره، واللي بغى يدير شوية ديال الكركم يدير. ديروا كامل التوابل اللي عندكم، ديروا شوية ديال الكمون، شوية ديال الفلفل الكحل، شوية راس الحانوت. كما قلت لكم، اللي عنده توابل خاصة بالحريره يدير. انا ما عنديش الصراحه، درت خاصة بالدجاج فقط ولا بالفريك ولا اللي ديروهم في الشربه. هنا في القدرة ديالي درت شوية ديال الزيت، درت هذاك الدجاج، وغادي ندير كامل المكونات مع بعض. ندير الدجاج، البصل، الزروديه، البطاطا والقرعه واللفت، شوية ديال الحشيش. ندير كلشي مع على خطره. ندير شوية دوك، شوية نخليهم بعد الحشيش، وغادي نخليهم يتقلاو مليح، يتقلاو كامل على خطره، يتقلاو مليح على نار تكون متوسطه. شوفوا، طريقه جد بسيطه، ديروا كل شيء على خطره، والله هذه الحريره تجيب ما شاء الله. حنايا هكذا نطيبوها، كيما نقولوا واسمو الحريره نتفكروا وهران، الحريره الوهرانيه ما شاء الله. هنا نزيد هذاك كي تقلى لي كامل مليح، غادي نزيد هذاك الجامبو نفتتو كامل، ودوك نتبل ونخليه تاني يتقلى. لازم تخليوه يتقلى مليح، يتقلاو كامل مع بعض. كما قلت لكم، ندير كمية ديال الملح وندير التوابل، ندير نسيت هذيك الطماطم المصبره عفوا، وندير التوابل. طريقه جد بسيطة توجدوها بالخف، تجي ما شاء الله. توابل انا درت فلفل كحل، شوية زنجبيل، شوية الكمون، وراس ديال الحانوت، ودرت العكري. ما كانش عندي الكركم، اللي عنده الكركم يزيد شوية ديال الكركم باش تجي صفرة. درت توابل خاصة بالشربه وتوابل خاصة بالدجاج. نتوما اذا عندكم توابل خاصة بالحريره ديروا، واستغنوا على هذو التوابل الخاصة بالدجاج وتوابل خاصة بالشربه. انا في بلاصة توابل خاصة بالحريره درت هذو. خمس les épices تسعة، ماشي الشرط يعني تخم ويذ الحريره انا ماشي ونسعيوها ويذ الحريره ذا نخدمها. والله قاش جاف تسد فنين في مليح مليح، والله ما ثروة متين كيني خمختد والله هارد فوق وسدايا شكيت. كي تقلاو كامل مليح مليح غادي نمرق. بالنسبة للتمرق ديروا القيس ديال الخضرة ديالكم، ما تمرقوش مليح، قيس ما يطيب فيه، قيس الخضرة فقط، ونخليه حوالي 10 دقائق هكاك. ونزيد هذوك الزوج مغارف كبار ديال الفريك، نغسلهم مليح مليح ونزيدهم لداخل. هنايا زدت شوية ديال الحشيش ونخليها حوالي 10 دقائق، ونزيد هذاك الفريك عفوا دوك تشوفوا غسلتهم، ونزيدهم لداخل ونخليها تطيب، تطيب على غرضها. كي تطيب كامل نحي هذاك الدجاج، نحيه كي يبرد نفتتو كامل. شوفوا اللي بغى يزيد يعاود يديرو في المرقه ويرحيه، لكم الاختيار، ولا ترحيو هذيك الخضرة ومن بعد ديروا هذاك الدجاج، لكم الاختيار. هنايا كي طابت الخضرة ديالي هذاك الدجاج فتتو كامل، انا غادي نرحي كلشي مع بعض. اللي يبغى يخلي هذاك الدجاج في الاخير كي تكملوا ترحيو كامل الحريره ديالكم، الخضرة ديالكم، ديروا هذاك الدجاج، ولا ديروا كما درت انا، رحيت كلشي مع بعض. اذا درتو، شوفوا، اذا درتوه باللحم ما ترحيوهش بطبيعة الحال. كي يطيب كامل هذاك اللحم نحيوه، رحيوه الخضرة ديالكم، عاودوا ديروا الخضره، عفوا، اللحم ديالكم في الحريره في الاخير. بطبيعة الحال، عفوا، اللحم ما ترحيوهش. اذا شفتوها ثقيلة شوية ولا، غادي نزيد لها شوية ديال الماء دافي ونرحيها مليح مليح، وتكون الحريره ديالي تكون جاهزه. كل واحد كاين اللي يقول لي ماشي كامل بهذه الطريقة ولا هكذا ولا، انا نقول لكم كل واحد الطياب ديالو، كل واحد اصلا من الدار لدار تختلف الوصفه، كل يوم كيسقوي، كل يوم كيخدم. ماشي زعما ماشي كيفان 100% الحريره الوهرانيه ماشي كتخدمن، mais تسدي شكيت نكي خمقت. الطريقة تجي سهلة بسيطه، تجي ما شاء الله. شوفوا بعينيكم راهي خاثره. Je préfère ترحيو كلشي مع بعض، ولا خطره رحيوه، ولا كي تعاودوها ما ترحيوهش، كل خطره كيفاش. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وما تبخلونيش بهذاك ال j'aime واشتراك القناة ديالي باش يوصلكم كل جديد، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. اللي يديرها بالطريقة اللي نديرها انا يقول لي في التعليقات. كل واحد وطريقته، كاين اللي يطيب كامل هذاك الخضرة يصفيوه، كاين عده طرق باش نديروا الحريره. المهم ان شاء الله جربوها وتعجبكم، وما نطولش عليكم. À la prochaine vidéo ان شاء الله.